سلام خواتاتي، كي راهم العزاز عليكم وليداتكم والديكم؟ الصحة، أكدولي على الصحة، راكم غاية، تهلوا في صحتكم. اليوم جيت وجبت لكم كل ما يخص الأنثى، وتهلوا في روحكم البنات، و surtout اللي عندهم l'âge les quarantaines. ما تقوليش ça y est فاتني الوقت، هذا هو le moment اللي تعيشي فيه. ça y est كبرتي ولادك، سهرتي الليالي عليهم، دوك ça y est هم يعرفوا صوالحهم، راهم يعرفوا même هما يقدروا يعاونوا ويتحملوا المسؤولية معاك ويقسموا les tâches تاع الخدمة معاك في الدار. شوفي اختي، قيسي قيسي من بالك، قيسي ما تقعديش غيضانه، اي حاجة قيسيها باش تقعدي ديما منورة وشابه كالورده. toujours الوحدة تحوس غير الحية اللي تفرحها، بصح الحية اللي تضرها ما ديرهاش كاع في بالها وتخليها على ربي، وربي كبير وكل شيء حله وكل شيء يساعدنا فيه وكل شيء يسقده لنا. لقى الوحدة toujours تخمم اولا في روحها، تكون انانية، تخمم في روحها باش تقعد toujours élégante، toujours شابه، toujours en bonne santé. اكدي على en bonne santé parce que الصحة هي كل شيء. كي تكون عندك الصحة ديري بها كل شيء، كل شيء ديريه بها، حتى الدراهم وتجيبيهم بالصحة. بصح كي ما تكونش عندك الصحة ما تقدري ديري والو، حاجة ما تقدري ديريها. شوفوا هنايا بديتها لكم، راني عندك cosmétique، هذا le meilleur تاع بروتين لي تاع الشعر. شوفوا ديروا له capture عندكم وشروه، c'est le meilleur. شوية غالي، يدير 200 mille la dose، بصح شوالا خواتاتي ما تامنوش عقلكم، الشعر يولي حرير حرير حرير. وما تخموش على تقول لك ندير بروتين والبحر ومنا، كاين les soins، كاين les shampoings، كاين فازلين ديريها، وكاين دوك les masques اللي ينداروا للشعر ديريهم باش شعرك يقعد toujours شباب. وكي تبغي تدخلي للبحر تشري les bonnets، كاين les bonnets en plastique ديريهم، تعومي على روحك تستمتعي، ومن بعد تخرجي ديري له البروتين، ديري على روحك بروتين، ما تقوليش ما نديرش بروتين شعري، هو c'est le meilleur، يهنيك من lissage، يهنيك من lissure، يهنيك surtout في الصيف، تدوشي وتجي خارجه يبقى شعرك شباب مليح. وهنايا كاين هادوك اللي فاتوا، c'est des gammes تاع les shampoings، après-shampoing، وكاين les parfums، هنايا كاين de tout. تهلو في روحكم، لا بغا ما عندكش غير بشوية بشوية لايمي وتهلي في روحك اختي. وما كاش كيما حنايا نسا نشرو un crayon لعينينا، نخرجو نشروه، ندخلو ديالنا بواحد الطاقة وفرحانين. شوفوا هادو هما les gammes يعني نقول لكم عليهم تاع les shampoings، فيهم après-shampoing، كاع جايين ضربه وحده، les marques، masque، sérum، parfum، فيهم glisse، soit lisse، كاع la gamme ضربه وحده تشريها. وهنا les maquillages منهم وعليهم، شوالا ما تصرفوش بزاف على الماكياج، شرو غير une boîte وتكون مليحة وتكون marque Bourjois ولا. وهنايا غادي نديكم هذا يكري les robes de soirée ويكري même التصديرات تاع العروسة اللي بغات، وماشي غالي، غير 200 mille. وما تضليش تشري بالغلا، تشري ب 8 millions une robe ولا une robe de soirée ولا قفطان ولا علاه، 200 mille وانتي كريتي وما يضلش باقي لك في l'armoire toujours، وين تحلي ديك l'armoire تصيبيه معرس تما وتلبسيه غير خطره. لا، تكري، كاع البنات راهم يكرو كيما هكا، شوالا ما تكونش قديمة. شوفوا هنايا هذه البلوزة الوهرانيه، وهنا هذا المنسوج. حنايا الجزائر عندنا ثقافة تبارك الله، اللباس القبائلي يهبل يهبل كما نقولوا حنايا في وهران القبايليه. وما ننساش البرنوس اللي هو رمز للسترة عندنا حنايا عند الجزائريين، ويستروا به العروسة، والله يفتحها كاع على البنيات ان شاء الله. وهنا جيت هادو des couvre-lits و les draps. هنايا des couvre-lits pour les mariées اللي تكون عاد تجهز تشري كاين de tout اللي بغات، و les prix راهم تما جاهز. même اللي تكون رايحة العرس باغية دير un beau cadeau تدي تشرف روحها، تدي واحد كيما هكا تفرح به عروسها، تفرح به عروسها تفرح. شوفوا هذا شباب، هذا عجبني بزاف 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 شباب. le prix تاعه راه je pense راه تما le prix 900 et quelques، قريب 1 مليون. قولي حنا les Algérois مشهورين بسروال الشقة قسنطينيه، جابادور، الملحفه، اصحاب الصحراء، كراكور، البلوزة الوهرانيه بشتى انواعها، كاع الانواع اللي فيها. شحال le prix تاعهم خويا؟ شحال كريه؟ شحال؟ 200. معليش نشوف الداخل. سلام. سلام. هادي شابه الباش. شحال le prix تاعها؟ ما prix كاع في واحدة. ما عندكش للبيع؟ لا. بيع لا ما عنديش. هادي la noire شابه بزاف. وهادي تاع la mariée شده وهذا هنايا بالطو بال 200. الفيغ تاني شباب، حتى الغب النور راهم جدد، كلشي راه جديد عنده. شوفي هذيك شابة، شابة بزاف، 60 droite محلولة تال تحت. واللي وصلت معايا تال لهنا ما تنساش دير لي abonner، partager، ودير لي j'aime، surtout لا عجبتها ولا عجبتكم هذا النوع من الفيديوهات. قولوا لي نحط لكم الجزء الثاني تاع هذا الفيديو. البنات شوفوا غادي نعطيكم نصيحة، زهوا رواحكم، البسوا، عيشوا، شرو les produits، surtout les produits الدراهم ما يكذبوش الدراهم، les produits الغاليين يسقموا. وتهلاو في ال visage تاعكم، وتهلاو في رواحكم، ما تزحفوش رواحكم، ما تقنطوش رواحكم، باش تقعدوا toujours شابات. وكاع ما كاش انت ماشي شابه، كاع الشيرات شابات. شوفوا خواتاتي شواله ما تضيعوش، ماشي عندكم الحاجة وتزيدوا تشروها وتشرو les produits وتخلوهم وتروحوا تشرو produit واحد اخر وتضيعوا دراهمكم. الدراهم عزاز بزاف بزاف، ماذا بيها الوحدة تلم وتشري داك اللي تشري produit وتضل تقيس فيه منه ولا تشري produit غالي وشباب ويخرج عليها، والدراهم اللي يبغاو لها تلايم تلايم وتشري حبه لويز تصيبها لعقايبها. parce que ماذا بيها الوحدة surtout اللي تكون هادرين عليها ولا ما باقيش بزاف وعرسها منا تلايم، واللي تشريه ما تشريهش قش ولا مكياج ولا des produits، تشري ذهب. الذهب هو الحاجة l'essentiel، parce que الذهب من تروحي تبيعيه يجيب لك سمته، بصح حاجة تاع كتان ولا مكياج ولا اي حاجة من تروحي ترخسيها ما تجيب سومتها، تجيب قل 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 بزاف من سومتها وتكوني خاسرة. اللهم شري حاجة اللي فيها الفايدة، شري ذهب لايمي باش تشري ذهب. وهنا نقول لكم بسلامه خواتاتي، وتهلاو في رواحكم وكونوا toujours élégantes وشابات، وبحاجة قليله، غير حاجة قليله وكونوا شابات بها، واللي قلبها زين اي حاجة تلبسها تجي عليها. بسلامه خواتاتي، والله يكثر الافراح ان شاء الله.